السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا ان شاء الله بافضل حال وانتم كتشاهدوا هذا لا فيديو هذا. اليوم ان شاء الله مع فيديو جديد، وصفة رائعة جدا لعلاج الكحة او لا السعال بالنسبة لنزلة البرد. اي واحد كيعاني من نزلة البرد او لا عنده السعال او لا فيه الكحة. اليوم ان شاء الله بهذه اللفتة هذه ان شاء الله كيف ما كتشوفوا المكون الاساسي اللي عندنا اللي هو اللفت، غادي ان شاء الله كاملين داواو من هاد الكحة هادي إن شاء الله ومن جميع نزلات البرد بهاد الوصفة اللي غادي نشارك معكم اللي عن تجربة شخصية دائما كنستعملها، ودائما كتعطيني نتيجة اللي هو سريعة بزاف بزاف. من أول يوم كتخلصي من الكحة وكتخلصي من نزلات البرد، كتقوي المناعة وأيضا كتعالج لنا الأمراض، المرض ديال الكحة والأمراض نزلة البرد، أمراض ديال نزلات البرد. كيف ما كتشوفوا هنا عندي هاد اللفتة هادي. أول حاجة كندير كنقيها، اللفتة تكون عندكم تكون غير صغيرة فحال هادي كيف ما كتشوفوا اللي استعملت. كافيكم إن شاء الله باش أنكم تحضروا هاد الدواء هذا اللي دواء طبيعي كيقوي المناعة وأيضا كيعالج لينا هاد الامراض ونزلات البرد اولا الامراض ديال نزلات البرد. كيف ما كتشوفوا كنحاول اني نقطع هاد اللفت هذا بهذا الشكل هذا قطع صغيره. خديت هنا هاد الخلاط الكهربائي اللي هو اللي غادي نخلط فيه هاد المكونات هذه. هنا عندي برتقاله. بالنسبة للبرتقالة إلا كانت متوفرة عندكم تقدروا أنكم تستعملوها باش تعطيكم واحد المذاق زوين لهذا الدواء هذا، ومذاق اللي تقدروا أنكم تناولوه. كيف ما كتشوفوا قشرتها وغادية نوضعها بهذا الشكل هذا بهذه الطريقة كيف ما كتشوفوا. وكيف قلت لكم هي غنية بالفيتامين سي وأيضا كتقوي حتى هي المناعة. داكشي علاش درتها لكم في هذه الوصفة هذه باش يعجبكم المذاق ديال هذا الدواء هذا وما يجيكمش حار. هنا كناخد فص من الثوم، كنقشرو ايضا كنقطعو قطع رقيقه. وكيف قلت لكم هاد الدواء هذا اللي غادي نحضر معكم غادي تقدروا انكم يتناولوه الصغار والكبار، لانني كنستعملو بطريقتي الخاصه باش كنعطيه لوليداتي وكنعطيه ايضا كناكلوه حتى حنا، يعني كنتناولوه حتى الكبار والصغار. هنا نصف بصله، كيف ما كتشوفوا بصله صغيره فقط، كتستعملوا غير النصف ديالها، كتقشروها بنفس الطريقه. وهاد الوصفه هذه كيف قلت لكم راه بحال الانتيبيوتيك، كيقتل لكم جميع السموم اللي كتكون عندكم في الجسم ديالكم، وايضا كيقوي لكم المناعه وكيحارب لكم كيعالج لكم الكحه، خصوصا الامراض ديال السعال. كيعالجها في مده قصيره. من اول يوم تقدري تعالجي من مشكل اولا من مرض الكحه. هنا عندي البصلة كيف ما كتشوفوا قطعتها قطع صغيرة حتى هي بنفس الطريقة. المكون اللي غادي نستعمل الآن تقدروا أنكم يعني إلا بغيتوا تستعملوا فقط الليمون اللي هو الحامض فقط. إلا ما بغيتوش تقدروا يعني تستغناو على البرتقال، يعني إلا بغيتوا تستعملوا غير مكون واحد فقط تقدروا أنكم تستعملوه، ولكن من الأحسن أنكم ديروا برتقالة مع ليمونة، هكا كيجي الطعم زوين وكتقدروا أنكم تناولوه. يعني هذه عن تجربة شخصية، داكشي علاش كنشاركها معكم بالطريقة اللي كنستعملها أنا في البيت ديالي. كتعصروا داك العصير ديال الليمونة كيف ما كتلاحظوا بهذا الشكل هذا. يعني هاد الدواء اللي كنحضر معكم بلا ما تحتاجوا انكم تمشيو للطبيب او تشريو الدواء من الفارماسيان او لي فارماسي من الصيدليات. تقدروا انكم تحضروا هاد الدواء في البيت ديالكم وافيكاس، كيعطي نتيجه سريعه او كيعالجكم بسرعه اللي كبيره بزاف. انا كنهضر هنا على نزلات البرد، على السعال وعلى الكحه، الناس اللي كيعانيوا من المشكل ديال الكحه. كتقدروا انكم تستعملوا هذا الدواء هذا. هنا كناخذ الخلاط وغاديه نطحن هذه المكونات جيدا مع بعضها البعض كيف ما كتلاحظوا حتى كيتطحن ليا داك اللفت مزيان والبصل جيدا يطحنوا لكم مزيان مزيان.
فراهم دغيا دغيا ما كتضيفوا لا ماء لا حتى شي حاجه. كتخليوها يعني الليمون اولا الليمون والبرتقال راهم كافيين، الماء ديالهم كافي في هذه الوصفه هذه. ما تضيفوا لا ماء لا حتى شي حاجه، غير طحنوها مزيان مزيان كيف ما كتلاحظوا. الان من بعد ما غاديه نطحنها كيف ما كتشوفوا كيولي بهذا الشكل هذا. هاد الدواء اللي حضرنا غادي نضيف ليه الآن، تقدروا أنكم تضيفوا ملعقة كبيرة من سكر حبيبات، وإلا كان عندكم العسل من الأحسن أنكم تستعملوا العسل. بهذه الطريقة كتقدروا أنكم تناولوا هذا الدواء هذا وما كيجيكمش حار، والطعم ديالو كيجيكم يعني في المتناول، تقدروا أنكم تناولوه. هنا كنضيف ملعقة من العسل كيف ما كتلاحظوا بهذه الطريقة هذه. وكيف قلت لكم اللي ما عندهاش العسل تقدر تعوضو بسكر حبيبات. صافي الان غادي نرجع نخلطهم مزيان في الخلاط الكهربائي حتى يتجانس ليا داك العسل مع المكونات كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه هذه. والان الدواء ديالنا صافي حنا وجدناه. تاخذوا واحد الزلافه وكتوضعوا فيها هذا الخليط هذا اللي حضرت معكم، فهو كيعالج نزلات البرد بالنسبه للناس اللي عندهم الزكام، عندهم السعال، عندهم. هاد الوصفه هذه رائعه جدا جدا وكتعطي نتيجه سريعه، كتعالجكم بسرعه كبيره، وايضا كتسخن لكم كتقوي لكم المناعه ديالكم، وغادي تقدروا تستعملوها حتى كوقايه من الفيروسات اولا من الميكروبات باش تحميو الذات ديالكم من نزلات البرد ومن الفيروسات. فبالنسبه لطريقه الاستعمال بالنسبه للناس اللي عندهم الكحه كياخذوها 3 مرات في اليوم. من كتفطري كتاخذي ملعقه من هذا الدواء هذا في الغداء، ايضا من كتغداي، وايضا من وراء العشاء يعني من كتبغي تنعسي قبل النوم كتاخدي ملعقه فقط وكتحتفظي به في الثلاجه. كونوا على يقين النزله ديال البرد اولا مرض السعال غادي تهناو منه اولا غادي تشافاو منه من اليوم الاول، غادي تلاحظوا واحد الفرق اللي كبير بزاف. يعني كتبداو تشافاو من اليوم الاول، كتحسوا براسكم بان الكحه ما بقاتش فيكم وكتزول معاكم. وصفه رائعه جدا عن تجربه شخصيه. الصراحه انا ما كنشري لا دواء لا حتى شي حاجه ديال الكحه. العلاج طبيعي و100% كيقوي المناعه، وحضروه فقط في البيوت ديالكم. ان شاء الله كل وحده كتعاني من المشكل او لا عندها يعني فيها مرض ديال السعال، ان شاء الله بهذه الوصفه هذه غادي تعالجي بسرعه كبيره بزاف. في يوم واحد فقط ان شاء الله غادي تشافي بهذه الخلطه السحريه اللي رائعه جدا جدا في الشفاء من السعال ومن الزكام من نزلات البرد كامله. وصفه مثل السحر، جربوها ان شاء الله وغادي تعرفوني علاش كنهضر، لانني انا مجرباها عن تجربه شخصيه. كتعطي الصراحه مفعول في واحد الوقت اللي قصير بزاف. داكشي علاش بغيت نشاركها معكم في هذا الفيديو هذا. الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تخليو لايك، واذا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ما تنساو تشتركوا وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم دائما جديد الفيديوهات. وما بقى ليا الا نقول لكم بسلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.